سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. الألوان الأربعة الأبطال: الأزرق والأحمر ومعهم الأصفر، وطبعا الأبيض، بيهم نطلع أي لون في الوجود إن شاء الله. رحلة النهاردة إن شاء الله رحلة ممتعة وأجواء مش عادية، أجواء مختلفة، أجواء هنعيشها مع بعض من خلال رحلة النهاردة. رحلتنا مع هذه الألوان الأربعة وكيف ننشئ بها هذه الأجواء التي سنراها بإذن الله تبارك وتعالى. منظر رائع وألوانه مميزة، ومعانا الألوان أمام عينينا. هنشوف درجات الألوان دي وإحنا بنطلعها واحدة واحدة، خطوة خطوة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. البيت بسرعة أنشأنا أول وجه، وبعد كده بناخد من المنعطفات وبندي بقية البيت، بيت أو عش صغير على صخرة على شاطئ بحر. بشكل مبدئي حددنا البيت، وحددنا دي يعني نهاية المية، الموجة الخفيفة اللي طالعة على الشاطئ. وشوف معايا ولاحظ ازاي بندمج الألوان. يعني أنا سبت دمج ألوان السماء لأنه مهم جدا. دمج ألوان السماء اللي احنا هنشوفه مع بعض الآن مهم جدا. وضعنا اللون السماوي الغامق وبعد كده اللون الفاتح هكذا. لسه ما دمجناش الألوان، وبنعمل اللون المضيء اللي فيه حرارة تحت بالأصفر والأحمر والأبيض وشعرة أزرق. لو تلاحظ شعرة خفيفة خالص، قليل من الأزرق، ولون بصري، وبندي الأفق هكذا. طبعا الإضاءة معانا من الشمال، فتلاحظ معايا إن أنا دايما بخلي الألوان فاتحة جدا ليم الشمال. ناحية اليسار هتكون الألوان فاتحة جدا، واليمين طبعا هتكون أغمق نسبيا حتى في مسطح المية نفسه. فالإضاءات كلها هتكون معانا من الشمال. لون أصفر مضيء في هذه الجزئية مضيئة، كما قلنا ستكون هذه الجزئية مضيئة، وكذلك المية، وكذلك الرمال اللي تحت دي، كل الإضاءة هتكون من ناحية الشمال. شوف واحنا بندمج الألوان هكذا، بعد ما وضعنا طبقات الألوان ودرجات الألوان بدأنا في الدمج. نحاول نخلي الدمج ناعم بقدر الإمكان. الألوان ما زالت يعني لم تجف، وكل طبقة وضعناها محافظة على مكانها. مع الدمج بيكون الشكل زي ما احنا شايفين كده. طبعا الجزء اليمين ده هنظلمه شوية، نخليه مظلل شوية بلون أزرق غامق شوية أهو، أزرق وأحمر وقليل من الأبيض. طبعا أنا وضعت ألوان، فالألوان محافظة على مكانها، فاللون مش هيكون قوي جدا مع إنه غامق في الفرشة إزاي، ولكن على اللوحة فاتح. ليه؟ لأن أنا وضعت تحته لون فاتح. فالألوان كل لون بيتحط بيحافظ على مكانه. ما ينفعش لو أنا عايز أغير اللون لازم أستنى لما يجف الأرضية اللي تحت، لما تجف خالص، علشان أدي لون جديد. وطالما الأرضية لم تجف، مهما تدي ألوان جديدة اللون الأساسي بيبلع اللون الأخير. ولذلك وضعنا طبقات الألوان، كل طبقة في مكانها تحافظ على مكانها، والدمج بعد كده بيحصل، وكل لون مكانه. الفاتح فاتح، والغامق غامق، المضيء مضيء، والمظلم مظلم، وهكذا.
فتحنا أكتر من ناحية الشمال. شفت درجات الألوان اللي في السماء دي. طبعا السماء ساعة الغروب بتكون فيها ألوان رائعة متداخلة، هذه الألوان وهذه الدرجات. وحتى سطح المية لو تلاحظ هنخليه أغمق نسبيا، مظلم من الناحية اليمين، وكلما ذهبنا إلى الناحية اليسرى أو الشمال هتكون الألوان مضيئة، وهتاخد اليم الموف واليم البرتقالي شوية، وهكذا مضيئة. شفت اللون اللي أنا ضربته؟ ولسه هنضيء الجزئية دي وإحنا مع بعض أثناء رحلتنا. تابع معايا ولاحظ. الصخور وظلالها في المية وكل حاجة هنرسمها في البيت هنعمل من نفس اللون ظلال وانعكاس في المية. تابع معايا ولاحظ هذا الأمر. اللون البرتقالي ده هيكون في البيت، فاحنا بنضع انعكاس ألوان البيت في المية عشان نكون واخدين بالنا. بنضع انعكاس البيت في المية مبدئيا، والجنب اليمين ده هيكون فيه موجة. بنضع جسر الظل، ظل الموجة. تابع، هتبدو موجة رائعة إن شاء الله. وبعض الأمواج البعيدة والقريبة بنضع جسور الظل، وبعد ما نضع جسور الظل دي هنضع جسور أضواء عليها، فهتبدو أمواج واقعية ورائعة إن شاء الله. وركز معايا ولاحظ التدريج اللوني. أخدنا من اللون البصلي وفتحنا هكذا، واللون الأبيض والوردي. تدريج لون الشاطئ داكن مظلل من اليمين وفاتح مضيء من الشمال. وكل أجزاء المنظر كما قلنا هكذا: السماء، مسطح المية، حتى الأرضية القريبة، حتى البيت اللي هنرسمه، الصخور، كل الأشياء المعرضة للضوء وفي مواجهة الضوء اللي هو من اليسار هتكون مضيئة وفيها لون الحرارة اللي هو البرتقالي واللون الأحمر الخفيف. ولاحظ معايا هبدأ أدي الضوء لبعض الأمواج اللي احنا عملنا لها ظلال. زي ما وضعنا الظلال بنضع الأضواء.
وبلون مظلم نبدأ ندي أساس الصخور، وبعد ذلك نضع أضواء ناحية الشمال فتبدو وكأنها متأثرة بالضوء. ناحية البيت الشمال هتكون مضيئة، لاحظ معايا. وجسر ظل سريع بين السقف وجدران البيت بيحدث التباين. ولاحظ معايا ألوان البيت منعكسة في المياه، فالمياه مثل المرآة تعكس ما فوقها بالألوان. ولكن بتكون الانعكاسات مهتزة هكذا بضربات متذبذبة، ضربات عرضية، دليل على اهتزاز المياه. الآن نعطي طبقات المياه، وخاصة المياه القريبة من الشاطئ، شفة الأرض إلى حد ما، وباللمسات المضيئة دي هتبان وكأنها أمواج خفيفة كده طالعة على الشاطئ. ومع انعكاس الألوان، ألوان البيت مع الضربات العرضية المضيئة دي، بتبان المياه وكأنها لامعة ومتلألئة، موجة ورا موجة. وحتى الأرض المبللة واخدة نفس الكلام، إضاءات ورا بعضها كده متأثرة بالمية اللي كانت عليها هكذا، فتعطيك اللمعة واللألأة اللي هي ملفتة جدا في لوحة النهاردة، واللي هي يعني تعتبر بطل اللوحة في رحلتنا النهاردة، هي لألأة المية اللي احنا بننشئها الآن.
فيه بعض الإضاءات على الشاطئ المبلل اللي عليه طبقة خفيفة جدا من المياه، عكس بعض الإضاءات، والإضاءات دي هنزودها تاني إن شاء الله. لاحظ معايا وتابع. وتابع أيضا هذه الأضواء التي نضعها الآن على الموجة الكبيرة، وكيفية تدريج الإضاءة. نقترب بالكاميرا هكذا، ألسنة المية حافظين على الظل اللي تحت الموجة، وألسنة المية نازلة من الإضاءة من فوق بضربات هكذا، مع بعض الظلال باللون الأزرق هكذا. نزود الظلال بضربات متذبذبة، المياه المهتزة حتى مع انحدار الأمواج هكذا. ونبدأ في وضع الأضواء على الأمواج أو أطراف الأمواج اللي على الشاطئ. الطبقات اللي طالعة على الشاطئ فيها بعض الأضواء ورغوة المية أثناء صعود يعني خروج الموجة على الشاطئ. نبدأ نضع هذه المياه المتدفقة، بتشكل رغاوي ومياه بيضرب بعضها بعضا هكذا. تابع معي. وهنزود أطراف الأمواج في بعض الأماكن إضاءة بهذا الشكل. وهنا نضع بعض الأضواء الخفيفة، وفي الأماكن اللي انعكاس البيت هنزود الإضاءة في بعض الأماكن وكأنها اللمعة، أعلى إضاءة اللي بتشكل معانا اللقلقة. هنضعها حالا هنا، وأيضا في الداخل هنا هكذا. وأيضا أضواء في البيت نفسه، في نوافذ البيت والباب نضع إضاءة، ثم بعد ذلك نحدد هذه الأضواء ببرواز تبدو وكأنها يعني إطارات الشبابيك. وتأملوا معي هذه الألوان بعد وضعها، هذه الدرجات المختلفة والطبقات المختلفة من الألوان التي شكلت معنا هذه الأجواء التي نعيش فيها الآن. أجواء الغروب، قبل الغروب بقليل، وأضواء الشمس، ويعني قوة وسطوع الشمس في هذه اللوحة. إنما وفرنا هذه الأجواء من خلال هذه الألوان: إضاءة في كل العناصر من الشمال، وتظليل في كل العناصر من اليمين، وإضاءة يعني حرارة، يعني اللون البرتقالي، اللون الموف. فهذه الدرجات هي التي شكلت معنا هذه الأجواء. وختاما أتمنى من الله أن نكون قد استمتعنا واستفدنا بهذه الرحلة السريعة، وأدعو للجميع بسعادة الدنيا والآخرة والتوفيق والنجاح في الدنيا والآخرة. ورسالة شكر وتقدير من القلب لهؤلاء الداعمين والمتفاعلين، أصدقائي أصحاب القلوب الطيبة اللي بيكلفوا نفسهم بكتابة
كلمات فيها اللطف وفيها الجمال، تفرح القلب ويعني تقوي الهمة. بارك الله فيكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يعطيكم الخير أينما كان وحيثما كان، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى دعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.